على بالي بلي تلاقيت بزاف تاع ناس يوري لك دراهم ويقدر يقول لك تبدا التجارة الالكترونية بال zéro، وتقدر تبدا اي حاجة اللي راك حابها بال zéro، سما والو برك تولي تدخل كيما هادو الدراهم. تبع معايا la vidéo راح نفهم. هي شوف، هي انه انت اذا راك حاب تبدا اي حاجة لازم لها راس مال. ما تقوليش لازم لها 200,000، 300,000، 400,000. راح تقول لي اصبر، بصح اني حاب نبدا بال zéro وما عندي حتى حاجه، واللي قال لي نبدا من zéro. انا نعطيك حاجة اللي بدات بها انا شخصيا، وما كاش اللي يقول لكم هذا الانسان مين نبدا. انا راح نقول لك باللي انايا بالك ça fait عام ولا عامين بديت ب la chaîne تاع يوتيوب. كانت عندي شغف اني نحب نخدم les vidéos، اني نحب ندير montage des vidéos في اليوتيوب، ومن بعد بديت من اليوتيوب. donc هي اللي كانت مصدر دخلي. كنت نضيع الوقت، كنت ماشي كنت نضيع الوقت، كنت نتعب، كنت نرسم، كنت نخدم، كنت نصور، كنت نمونتاج، يسمى كانوا عندي بزاف صوالح. حتى مين دخلت تقريبا كان في عام ولا عامين، عامين normalement جبت هذيك ال 10 ملايين. ما في عامين complet جبت 10 ملايين، هي اللي خلتني باش نلونسي شويه، باش نقدر نشري دورات، باش نقدر نافونسي. ما كاش اللي يكذب عليك ويقول لك تقدر دير وتبدا من ال zéro وكذا وكذا. donc هذه كلش كذب وكذب. بصح انا واش نقول لك، عندك la chaîne تاع يوتيوب، عندك تسويق بالعموله اللي تقدر تبدا فيهم من ال zéro بلا والو، برك يكون عندك وقت ولا يكون عندك مهارة اللي تمتلكها انت تقدر تبيعها للناس. هذه هي الحاجة اللي تسمى بال zéro، الصفر، انك انت عندك مقابل. فيديو الجاي راح نحكيو كيفاش تقدر دير دراهم كيما هكا. بالتوفيق للجميع.